بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. النهاردة هنتكلم زي ما قلنا عن النيل كورس، وده المصطلح اللي أنا حطيته لموضوع النيل ده. طبعا دكتورة زهراء بتتكلم عن حالة البوروليديز. الله يفتح عليكي والله، حالة البوروليديز ديفيشنسي فكرتنا بالحالة، وبتقول إن إحنا لو مفيش specific features أو features وفي ألسر، البيوبسي ممكن تفيدني. هو في الحقيقة البيوبسي مش هتفيد هنا، يعني ال H&E أو الباثولوجي مش هيبقى ذو قيمة، وإن أنت لو شاكك في الموضوع هنحتاج الجينيتك أناليسيس أو الجينيتك تيستينج. أتعشم والله إنه يكون موجود في مصر، أو إن يطلع لنا معمل كده من معامل الجينات الراقية اللي يساعدونا في الأمراض دي. لكن هو كمان البروليديز ديفيشنسي مش مرض شائع، يعني هو مرض نادر. فأكيد لما نشخصه أو يعني لما يعني نحطه في المايند، كيب ان مايند، هيبقى الديفرنشال باي اكسكلوجن في الحالة دي. طيب نرجع موضوعنا النهاردة ونقول عن النيل. بص بقى، دي الأجندة بتاعتي في النيل. نقرأ كده الأجندة مع بعض. أنا عايز أتكلم عن البيزكس، وليكن النهارده هنخليها حلقه البيزكس، النيل اناتومي والفسيولوجي، وممكن نضم كمان النيل ايميجينج. والنيل ايميجينج مهم جدا، ازاي تصور النيل، هنتكلم على ده النهارده. بعدين الجزء الثالث او البروبر المين بالك بقى، اللي هو الديكودينج نيل سيجنالز. احنا قلنا ان النيل ده عامل زي اللي بيبعت شفرات موريس، وحضرتك لازم تفك الشفره. فهتفك الشفره ازاي وانت مش عارف اللغه؟ يعني انا النيل ده له لغه، زي الجلد ما له لغه، زي ما انا عندي بابيول وباستيول وفيزيكلز وبليك وباتش كمان النيل هنا فيه لغه وفيه توصيفات خاصه ومحدده. لكن هو مش كل حاجه ديستروفيك نيل، مش كل ما اجي اوصف اقول ديستروفيك نيل واطلع من المعضله. ده انا عندي مجموعه توصيفات كبيره جدا، ومش كل مرض هو اونيكومايكوزس. يعني في ناس هو في عيادة الجلدية أنا أتصور إنه بيجي لك مريض جلد، مريض هير، مريض ليزر، مريض باثولوجي، مريض يعني بيكاتيجورايز. وفي مريض نيل، في ناس بتيجي للنيلز يا جماعة. فمش معقول إنه كل حاجة اونيكومايكوزس، وده بيكون مال براكتس. في الحقيقة بدأ الأويرنس بالنيل سورايسز يزيد الفترة اللي فاتت، وبقى في ناس كتير يبعتوا لي حالات على البرايفت انه هل دي نيل سورايسيس يا دكتور ولا لا. فبدأ الوعي يزيد، وده اللي انا يعني اتمناه واتعشم. طيب احنا نبتدي النهارده الجزء البيزكس ده، وده مهم تتخيله. ودايما بقول انه في الاناتومي والفسيولوجي والباثولوجي في الجلد احنا دايما بنقلبها حلقات زي حلقات مصطفى محمود، انه انت لازم تتفكر في خلق الله. ليه ربنا سبحانه وتعالى خلق الاورجان ده بالشكل ده؟ وكمان لما بتيجي تقرا باثولوجي لازم يبقى عندك تخيل 3 دي ايماجينيشن ليه التيشو بالشكل ده كهيستولوجي حتى. ولما بيطلع الباثولوجي بتبدا تفهم ايه المعضله اللي حصلت وايه المشكله، وازاي الباثولوجي ده هيرمي كلينيكال معين وهكذا. طيب لو جينا نتكلم في النيل اناتومي، كل واحد بقى يبص على المحاضره بتاعتي دي ويبص على ضوافره. يعني احنا هنقعد نبص على الضافر ونبص على الايه، على الزوم. ده الاستراكشر بتاع النيل اباريتس بشكل عام، وله من التشابه مع الهير فوليكل. هتلاقيني كل شويه بقارن النيل بالهير، كل شويه برجع لهم كده. فانا عندي الجزء الابيض او الجزء القوي اللي هو في الحقيقه بنقول ان عليه هو ده النيل، ده اسمه النيل بليت. تحت النيل بليت في حاجه اسمها النيل بيد، اللي هو الجزء من التيشو اللي بينام فوق منه النيل بليت. لو جينا بصينا على الاجزاء ديت اللي بنسميها النيل فولدز، فانا عندي ده لاترال نيل فولد، وده لاترال نيل فولد، وده كده اسمه بروكسيمال نيل فولد. ودي كلها اسماء اناتوميكال.
وده ليه بروكسيمال، خلاص ده البروكسيمال. وتحت البروكسيمال ده بيأندرلاي ايه؟ النيل ماتريكس، المجموعة الخلايا اللي هي بيحصل لها ديفرنشيشن وبتكون الاند برودكت بتاعي اللي هو النيل. زي بالظبط ما انا عندي الفوليكولار ابيثيليوم والهير فوليكل بتديفرنشيت علشان تديني الاند برودكت اللي هو الهير. في جزء كده هلالي الشكل اللي هو اللون الابيض ده، وبنشوفه في بعض النيلز مش كلها، اللي هو اسمه اللونيولا. وفي جزء اللي هو الخط الابيض اللي قافل النيل بليت على اللي هو يعني بيملى الفراغ اللي ما بين البروكسيمال نيل فولد وما دونه من النيل ماتريكس والنيل بليت اللي هو النيل كيوتيكل ده، اللي هو الخط الابيض، البرشامه الطبيعيه اللي ربنا سبحانه وتعالى مغلف بيها هذا النيل ماتريكس. يعني النيل ماتريكس ده هيبقى اكسبوزد على الشارع لو ما فيش كيوتيكل كده، فالكيوتيكل ده عامل له سيلينج او عامل له كلوجر. ده الاناتومي ببساطه. طيب نيجي بقى للنيل ماتريكس. انا عمال اقول النيل فولد ده، البروكسيمال نيل فولد، بيقع تحته على طول النيل ماتريكس. لازم يبقى عندك تصور النيل ماتريكس ده عامل ازاي. النيل ماتريكس عامل زي حرف في، اهو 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 بالشكل ده اللي هو ده، خلاص. وعشان كده بقسمه لدورسال كومبوننت اللي هو اللون ده، اللون اللبني ده، ده اسمه الدورسال ماتريكس. وفي عند الانترميديت بارت، وفي عند الفنترال بارت. الدورسال ده اللي هو بيأندرلاي البروكسيمال نيل فولد على طول. وبعدين في الانترميديت بارت ده اللي هو النيل ماتريكس بروبر، او بيسميه الجيرمينيتيف ماتريكس، الحته الرئيسيه في النيل ماتريكس هو الجزء ده. وخلي بالك بقى الفنترال بارت ده بعض الاوثرز بيعتبروه، وهذا هو الصحيح، انه جزء من النيل ماتريكس، وهو في حقيقه الامر اسمه ايه؟ نيل بيد. يبقى الجزء ده اللي هو النيل بيد ممكن نقول عليه الفنترال بارت بتاع النيل ماتريكس، لانه بيشارك في صناعه النيل بليت اللي هو فوق منه ده. فهمك للنيل ماتريكس ده مهم، وللاناتومي ده مهم جدا، وهنشوف. دايما بقول وانا بشرح، وقلت الكلام ده على فكره المحاضره دي انا لسه شارحها في الديرما بلانت ريفيجن كورس الخميس والجمعه اللي فاتوا دول. ودايما بقول ان لو في معلومه ملهاش ابلايد كورنر في حياتك العمليه، او ليها ابلايد بارت، او ليها ابلكيشن على مريض او كده، يبقى اعتبرها مني كده هو علم لا ينفع وجهل لا يضر. احيانا ما هو لازم العلم ده اصيغه لمصلحه مريض. انا في الاول وفي الاخر انا كلينيشن، فبالتالي لازم المعلومات دي ما تعديش عليا كده. يعني على سبيل المثال الصوره دي، وده صوره كده ايه نقدر نقول يعني كورونال فيو او فيرتيكال فيو من فوق. ادي النيل بليت، وادي اللونيولا، وده اللاترال نيل فولد، وده البروكسيمال نيل فولد. الخط اللبني ده بيأندرلاي حدود النيل ماتريكس. وعايز اقول لك ان هو مش مجرد انه موجود تحت البروكسيمال نيل فولد على طول، ده له زي هورن لايك اكستنشن كده بالشكل ده زي ما احنا راسمين كده. المعلومه دي تفيدك في ايه؟ علشان ما تنساهاش، تفيدك في حاله مريض وهو الانجروينج نيل، المريض اللي هو الظفر الغائر، المريض اللي ضفره بيطلع ويرشق في لحمه كده ويعمل انفلاميشن كل شويه، ويجي لك بسابيوريشن وانفلاميشن في اللاترال نيل فولد هنا كده، وساعات في البروكسيمال نيل فولد كمان واللاترال نيل فولد تلاقيهم انفليمد بالمنظر ده، بسبب ان النيل بليت الجروث بتاعه بيبقى لاترال ان دايركشن، مش بس لونجيتيودينال، بتلاقيه هوريزونتال. لما بنشوف المريض ده بنقول له والله هنحولك لزميلنا من زملاء الجراحه، او لو في دكتور ديرماتولوجي وشغال كويس ديرماتولوجيكال سيرجري، بيبدا يقوم شايل النيل بليت ده خالص، شايل جزء كبير منه كده تلته مثلا، وكاحت النيل بيد اللي تحته، لان احنا هو اللي اتفقنا ان هو فنترال بارت اوف نيل ماتريكس، وبيدخل بالارتري بتاعه بيحاول يكسر في النيل ماتريكس هنا، ويحاول يدخل جوه
واحيانا يجيب خله سنان، حته خشبه كده، ويحطها في التي سي اي 100%، ويقوم عامل كيميكال كوترايزيشن للنيل ماتريكس في الجزء ده. ليه؟ لانه لو ما عملش كده بعد فتره الهايلي ديفرنشيتنج سيلز هنا في النيل ماتريكس هتبدا تتكاثر تاني، وتبدا تعمل لي نيل بليت من اول وجديد، وترجع الكونديشن تاني. فيبقى المعلومه دي ليها ابلايد جوب، ليها مهمه انت هتعملها مع مريضك، الا وهو ان انت لو شغال وعايز تعمل له تشيل له الانجرونج نيل، هتدخل لجوه جوه جوه، خلي بالك عشان تخلص على الجزء ده. طيب، وجايب لك انا ترانسفيرز فيو، جايب لك ان الماتريكس اهو، شايفين السهم؟ واضح السهم يا جماعه؟ وادي الفي شيب، وقلنا ان ده الدورسال بارت بتاع الماتريكس، وقلنا ده الانترميديت بارت، وقلنا ان ده الفنترال بارت وانت طالع كده. وجايب لك ان هو قريب من الدي اي بي اللي هو الديستال انترفالانجيال جوينت. وانا هنا عايز اقول لك حاجه، المعلومه دي هيبقى ليها ابلايد بارت على العيان، ان كل عيانين السورايتك ارثرايتس او معظمهم، بلاش كل دي، بيبقى معاهم نيل ساينز، ودايما تلاقي عندهم نيل بيتنج او اويل دروب ساين او اونيكولايسيس او سب انجوال هايبركيراتوزيس او اي علامه مرضيه تقول ان انا عندي صدفيه. يبقى انا لما اجي اسالك واقول لك هو انت تعرف ازاي السورايتك ارثرايتس، احنا بنعرفها براديولوجيكال ساينز على فكره، لانه may precede الكيوتينس مانيفستيشنز. يعني السورايتك ارثرايتس ممكن تيجي without any cutaneous manifestations، وبيحصل ده تقريبا في 15% من الكيسز. يعني بيحصل ده في 15% من الكيسز يعني. فانت هتعرف ازاي؟ من ضمن الشغل بتاعك انك تبص على النيل. فاذا ده بيفسر ليه، لان حاله الانفلاميشن اذا وجدت هنا اكيد هتؤثر على النيل ماتريكس، وبالتالي هتديني ساينز في النيل بليت اللي هو الاند اورجان او الاند برودكت بتاع الابيثيليوم بتاع النيل ماتريكس. فمعلومه بسيطه وانت بتذاكرها، لكن ليها ابلايد بارت على العيان. عشان كده بقول لك notice the close proximity to DIP. طيب، ده بالاتش اند اي علشان يبقى عندك تخيل للسيلز بتبقى عامله ازاي. كل دي النيل ماتريكس، وده قلنا الدورسال بارت بتاع النيل ماتريكس، وقلنا ده الانترميديت بارت الجزء ده، وده الفنترال. وبيحصل هنا ده النيل بليت، الجزء اللي هو الايه الجليسننج ده اللي بيلمع ده. ليه كده باللون ده؟ لان ده كيراتين، ده كومباكت كيراتين على بعضه، والكيراتين ده بيبقى معاه بروتينز ريتش ان سلفر عشان يعمل لي الحاجه القويه دي اللي هي اسمها النيل بليت. ولاحظ ان هنا في الزون دي بيحصل sudden كيراتينايزيشن، يعني التحول الخلوي من هنا لهنا كان sudden. تقدر ترسم خط تقريبا ما بين النيل او الكيراتينايزد بارت ده اللي هو النيل بليت او الفيوتشر نيل بليت، وما بين الايه النيل ماتريكس. يعني بيحصل sudden كيراتينايزيشن. حد يفتكر في الهير فوليكل سيستم هل في زون زي دي وبيحصل عندها sudden كيراتينايزيشن اللي هو بيوند الزون دي تلاقي كيراتين بس او كيراتينايزد سيل بس؟ والزون دي اسمها ايه؟ لها اسم على فكره في الهير فوليكل، ومهمه كمان في الباثولوجي. ليه؟ الدكتور مصطفى بيقول لك ادامسونز فرنج، صح؟ ادامسونز فرنج مظبوط. وقلنا ان ادامسونز فرنج هو الزون اللي بيحصل عندها فولي كيراتينايزيشن، ودي مهمه انه بيوند ذيس زون ما تلاقيش درماتوفايت اللي هي بتعيش اصلا على الايه؟ على الكيراتين. وده مهم جدا. الناس اللي بتشغل الكاميرا يا جماعه نقفل الكاميرات من فضلكم. طيب، هل في خلايا تانية غير الكيراتينوسايت موجودة في الماتريكس؟ في الحقيقة هو نادرا أما تلاقي. أنت ما عندكش غير ميلانوسايت وإن أكتف.
يعني هل لما اجي اسال سؤال وام سي كيو مثلا، او سؤال هو في ميلانوسايتس في النيل ماتريكس بتاعه النيل يا ابني، هتقول في يا بيه بس ان اكتف. ما انا لو قلت ما فيش، يبقى ازاي الاقي سب انجوال ميلانوسيتك نيفس؟ لازم يبقى فيه. فممكن يحصل ده، لكن هو موستلي ان اكتف، وعلشان كده بتبقى موستلي دوبا نيجاتيف رياكشن، لكن اتس بريزنت. الاميونولوجيكال سيلز هنا بتبقى ضعيفه في النيل ماتريكس، خلي بالك. وقلنا ان حرس الدرك، وانا بشرح في الريفيجن كورس قلت لهم في خليه كده شبه الحرس او الدرك او عسكري الدرك اللي كان بيمشي بين العماير ده، يلاقي الحرامي يقفش فيه ويطلع فيه على اسم الشرطه. العسكري ده اول ما يلاقي حرامي يحط الزماره في بقه ويقعد يصفر، اللي هي الانتيجين بريزنتنج سيل، اللي هي اللانجرهانز اللي موجوده في الابيديرمس. وجود اللانجرهانز في النيل ماتريكس ضعيف جدا، والانتيجين بريزنتنج سيلز ضعيفه. فبالتالي انت تستفاد ايه هنا من هذه المعلومه؟ لما اجي اقول لك انا ما عنديش خلايا مناعيه في المكان ده، نطبقها على عيان، ان العيان لو جاله فيروكا او وورت في المكان ده بيبقى من اسوأ انواع الوورتس، وعلاجه صعب جدا، لان المكان ده اجتمع فيه خاصيتين الاثنين بيخدموا الفيروس. اول خاصيه الرابيدلي بروليفريتنج سيلز، الخلايا دي بتاعه الماتريكس دي لا تتوقف عن النمو، لا تتوقف عن الديفرنشيشن، ليس لها سايكل. هي مش زي الهير فوليكل. الهير فوليكل ليها سايكل، انا عندي اناجين وكاتاجين وتيلوجين، وعندي احيانا الريست والهير فوليكل يقف عن النمو وتقف الهير فوليكل تماما، واحيانا بيحصل الايه التيلوجين وبعدين الاكسوجين. الا النيل شغال على طول. فده يخدم الجينوم، ده يخدم الفيروس. الفيرال بارتيكلز بتاخد من خصائص الخلايا دي ويبدا يريبليكيت بشكل مضطرد جدا. دي نمره واحد. عشان كده قلنا الحلقات دي احيانا بنسميها العلم والايمان، زي الدكتور مصطفى محمود رحمه الله عليه، تقعد تتفكر في خلق الله. يبقى عشان كده لو جه الورت جنب النيل اباريتس عاده بيبقى ريسيستنت تو ثيرابي، لانه هايلي بروليفريتنج ليجن، تكويه ويطلع تاني، تكويه ويطلع تاني. تاني ميزه في المكان ده بتخدم على الفيروس، ان الاميونولوجيكال سيرفيلنس فيه ضعيف. يعني ايه الاميونولوجيكال سيرفيلنس ده؟ الفحص المناعي، المسح المناعي اللي بتقوم بيه الماكروفاجز، او بتقوم بيه الناتشرال كيلر سيل، او بتقوم بيه اللانجرهانز سيل، كل ده عددها قليل جدا في هذه المنطقه. فبيخلي ان المكان ده immunologically vulnerable، عرضه للهجوم من الفيروسات علشان كده الابيثيليوم اللي فوق والبروكسيمال نيل فولد والكيوتيكل، وحاجه هنا مهمه اسمها الهايبونيكيوم، اللي هو قفله الابيثيليوم هنا مع النيل بليت، مع النيل بليت. الجو جميل قوي يا جماعه النهارده، في هوا، قاعد جنب البلكونه كده. يقفل الاكسترنال انفايرمنت من هنا، ويقفل الاكسترنال انفايرمنت من هنا. يبقى عندي حاجتين بيقفلوا النيل اباريتس، بيعملوا له السيلينج، اللي هو الكيوتيكل بيقفل من ناحيه البروكسيمال نيل فولد، والهايبونيكيوم من هنا اللي هو يقفل من ناحيه اللاترال نيل فولدز والديستال اند بتاعت النيل. عشان كده انت تقعد تشد في البلب كده وتبعده عن النيل بليت، تلاقي برضو ان في زي تيذرنج او في قفله موجوده، والقفله دي لو اتاذت او اتعورت ممكن تلاقي صبعك اتعور وبدا يعمل مدوحس ويعمل الكلام. اللونيولا، الجزء الابيضاني اللي احنا بنشوفه، الهلال الابيض ده اللي موجود قرب البروكسيمال نيل فولد، ليه ابيض؟ انت لازم تسال نفسك السؤال، ليه لونه ابيض؟ ليه لونه بالشكل ده؟ وليه مميز وفي خط فاصل كونفكس كده ما بين النيل بليت وما بين اللونيولا؟ حد عارف الاجابه ولا ما حدش عارف اللي هو الخط ده؟ شوف دي لونيولا اهي لونها ابيض، وده النيل بليت اللي هو ترانسبارنت.
النيل بليت بتاعك ترانسبارنت مش كلر مش ابيض، هو بيجيب الاندرلاينج. علشان كده اول ما يلون يحصل الوانات، يبقى يلوش او جرينش او كده. انا كاتب لك الاجابه ان هو دايركتلي اندر اللونيولا في ايه؟ فيه النيل ماتريكس، فيه النيل ماتريكس، مش النيل بيد قوي اللي هو الانترميديت بارت بتاع النيل ماتريكس، وده بيكون محتفظ بالنيوكلياي فيه. يعني الكيراتينوسايتس محتفظه بالنيوكلياي في الحته دي، او الماتريكس سيلز علشان نبقى دقيقين لغويا، الماتريكس سيلز فبتبقى محتفظه بالنيوكلياي. وقلنا بيحصل sudden كيراتينايزيشن، فبالتالي من بعد الزون ده مفيش نيوكلياي، fully keratinized structures او fully keratinized cells، فبالتالي تديك different color. مفهومه؟ حد فاهم دي مهمه قوي. يعني وكأن اللونيولا دي تقدر تعتبر ان ده شباكك للايه؟ للنيل ماتريكس. عشان كده انا لو عايز اخد بايوبسي من النيل ماتريكس مثلا ممكن اخد من هنا، مش لازم اخد من ايه؟ من البروكسيمال نيل فولد ده. حد فاهم اللي انا قلته؟ في ناس بتقول تاني، يا لهوي تاني تاني تاني. طيب نرجع لسلايد تاني، سيبك من ده لا تتلخبط، سيبك من ده. احنا قلنا اللونيولا هو الجزء الابيضاني اللي من خلاله الويندو، تخيل ان هو موجود هنا كده، وبتشوف منه ايه؟ بتشوف منه الجزء ده اللي هو هعلم عليه ده، اللي هو الانترميديت بارت بتاع النيل ماتريكس. الجزء ده ستيل فيه نيوكلياي، فعلشان كده بيبان اوبيك. اللونيولا اهي بتبص على النيل ماتريكس على طول، ستيل فيها نيوكلياي فبتبان اوبيك. بعد اللونيولا دي الخط ده كده خلاص كل الخلايا بيحصل لها sudden ترانزيت، وبتصادن لوز النيوكلياي عفوا، وبتبقى فولي كيراتينايزد، فعلشان كده بيبان ترانسبارنت. يعني بعد الليفل ده بيبقى تبان ترانسبارنت، عشان كده احنا راسمينه هنا بالبينكش، هيجيب اللون بتاع الايه؟ النيل بيد اللي تحته. وده يدن اوبيك اهو، ده لون بينكش شويه لان النيل بليت ترانسبارنت، ويجيب اللي تحت منه الحته دي مش ترانسبارنت، فبتبقى اوبيك علشان تحت منها خلايا فيها نيوكلياي. واضحه؟ انا بتهيألي سهله. سهله يا جماعه، حد يقول سهله بقى عشان انقل. ها، واضح يا زهره؟ انت اللي قلت تاني يا زهره. طيب ماشي. الهايبونيكيوم انا لسه قايل من شويه، الهايبونيكيوم ده يعني انت تعرفه ازاي؟ شد كده البروكسيما عفوا الديستال ايه انا اسف، البلب الجزء ده كده اسمه البلب اللي هو بتاع البصمه ده، شده لتحت كده وحاول تشوف كده النيل بيد. مش هتشوف حاجه، هتلاقي ابيثيليوم سادد الطريق في وشك، والابيثيليوم ده اللي هو ده اهو رابط الاندر سيرفيس بتاع النيل بليت، وعامل زي سداده ما بين الاندر سيرفيس اوف نيل بليت والايه والبالب سكين. السداده دي احنا بنسميها الهايبونيكيا، ودي برشامه ربانيه ربنا خلقها علشان الجيرمز والانفايرومنت ما تجيش من هنا تدخل على هذا السيستم الذكي العبقري اللي هو اسمه نيل ماتريكس، واللي ما فيهوش خلايا مناعيه، فدي الحمايه الربانيه. عشان كده ده اسمه الهايبونيكيوم. وطبعا الاستراكشر بتاعه بيبدا يبقى كونتينوس مع الابيثيليوم بقى اللي هو الجلابروس سكين بتاع البالب العادي ده. طيب وقلنا ان النيل بيد او بنسميه بندلعه الفنترال ماتريكس او الاستيرايل ماتريكس، اهو الكلام بيربط ببعضه، لان انا عندي الجزء ده هايبونيكيوم قافل ما بين الشارع هنا وما بين هذا النيل سيستم. تمام؟ يبقى النيل اباريتس ده محكوم من الكيوتيكل من هنا، ومحكوم بالهايبونيكيوم من هنا. واضح يا جماعه؟ وكأن ربنا سبحانه وتعالى خلق 4 different epithelial بتinteract مع بعض علشان to differentiate و to protect your nail. ازاي؟ اهو البروكسيمال نيل فولد ده epithelium بتاع
ثين سكين، او تقدر تسميه ثين سكين. وبعدين الابيثيليوم بتاع الماتريكس ده هايلي بروليفريتنج ماتريكس سيلز، دي خلايا مختلفه بفسيولوجي مختلفه بوضع مختلف. بعدين النيل بيد هي تعتبر جزء من النيل ماتريكس سيلز بس شويه مختلفه، الديفرنشيشن فيها بيبقى مختلف شويه، والخلايا بتلوز النيوكلياي بدري بدري. وبعدين الهايبونيكيوم ده ابيثيليوم رابع، وبيبقى ماشي مع الجلابروس سكين بتاع البلب وبتاع البالب. عندي 4 أنواع من الإبيثيليا حوالين بعض علشان يكونوا النيل بليت ويحموه ويحموا النيل اباريتس از هول. ياه على العقد. يجي واحد يتفتق ذهنه، والسؤال ده انا قلته في الريفيجن كورس للناس اللي حضراته بتسمعني دلوقتي، ويا ريت حد يقول الاجابه اللي انا قلتها. هو ليه ربنا سبحانه وتعالى خلق لنا النيلز؟ يعني ده سؤال مهم، ومحدش يقول لي فور بيوتيفيكيشن وفور بيوتي وفور سيلف كونفيدنس، الكلام الايه الحمصي ده نقوله في الاخر، لكن هو في له قيمه اهم من كده. فانا هستنى الاجابات. ليه ربنا خلق لنا النيلز بهذا الشكل؟ يعني اكيد في الحيوانات اكيد النيلز بتاعتنا دي شكل متطور عن ولقد كرمنا بني ادم، فالتطور موجود، يعني شكل متطور لقيمه البني ادم اللي ربنا خلقه واكرمه وخلاه بالشكل ده. لكن هو في الحيوان بيبقى مخلق، بيبقى حاجه كده. فالناس هنا بتقول ايه بقى؟ فاين سكيلز موفمنت. حلو، اهي رانيا كانت حضرت. مساء الخير يا رانيا. النبي يا رانيا انا عايزك لما تيجي الكورس التاني عايز اسالك وتجاوبي علشان احس ان انا بعمل حاجه في دنيتي. رانيا كانت حاضره معانا الكورس ومن الناس الشاطرين جدا، من اشطر الناس اللي شفتهم، ربنا يبارك فيها. فقالت لك علشان الفاين سكيلز. وانا قلت لهم وقتها الانونجي، الراجل بتاع القانون او الجيتاريست، او لا بلاش الجيتاريست ده، اللي بيعزف النوتة الموسيقية على القانون، تلاقيه دايما بيلبس حاجة في اطرافه علشان تعمل سبلنتنج للفالنجيس او للفالنكس. وجود النيل عامل زي الدعامة، وجود النيل بهذا الشكل وبهذا القوة، يبقى عندك صبعك فيه لحم طري من هنا ونيل هارد من هنا، هو هيسهل عليك الفاين موفمنت، مش حته بروتكشن بس. بروتكشن ايه؟ ما هو جايز النيل ده كله يتشال والحته دي كلها تبقى لحم على بعضها، هيبروتكت ايه؟ لا، يبقى النيلز بتعمل سبلنتنج او تدعيم، او عامل زي اللي بيعمل سبلنت او بيركب جبيره في رجله علشان ندعم النسيج. فانت هنا ده سبلنت رباني يدعم حركه التيرمينال فالنجيز بتاعتك، اللي هي انا بعتبرها بيسموها ايه؟ عضلات الايه الحضاره. انا عمري ما هرسم، عمري ما هكتب، عمري ما هنقش الا باستخدام الفاين تولز بتاعت ايدي. الساعاتي، الناس اللي بتعمل الساعات، وانا بستغرب الساعات الاوتوماتيك دي بيعملوها ازاي. الراجل الساعاتي ده عايز فاين موفمنت، فلازم النيل يعمل زي سبلنتنج فدي الوظيفه الاهم، الحكمه الربانيه الاهم في خلق الضافر من وجهه نظري. يعني جايز اكون مخطئ، الله اعلم، بس هي كده تفكر فيها هتلاقي كده عشان الفاين موفمنت وكده. لكن فور بروتكشن، فور ايتشنج، اي كلام بقى، السيلف تاتش والسيلف كوميونيكيشن والحاجات دي يعني ماشي. النيل بتاعك لازم يبقى هارد وديفيكالت تو بريك. النيل بتاعنا ما بيتكسرش بسهوله، لو اتكسر بسهوله يبقى ده بريتل نيل، يبقى هنا في مشكله. وفي نفس الوقت بيبقى الاستيك، تلاقي البنت تقعد ايه لو مربيه ضوافرها تقعد تلعب فيهم كده شويه الاستيك، هو مش هارد زي البون، لا ده هو في شويه الاستيسيتي، ريسيستنت للكيميكالز الى حد ما، وطبعا ستريكتلي ادهرنت للاندرلاينج تيشو. لو النيل فقد خاصيه من الخصائص دي يبقى في حاجه غلط. لو مش لازق في النيل بيد اللي تحته يبقى في مرض هنا. لو مش الاستيك وكرامبلد واول ما اعمله كده ينكسر يبقى في مشكله.
لو مش هارد وبينكسر بسهولة برضو يبقى فيه مشكلة. طبعا ده من حكم الله بسبب الكيراتين، الهارد كيراتينز، وطبعا النيل ستراكشر بيبقى كيراتين ومعاه بروتين وريتش ان سلفر. بص على الصورة، على السكتش ده، السكتش ده مهم بقى، ده صورة سكتش تبين لك النيل ماتريكس ودوره في تكوين النيل بالكونفكس لان. هو عامل زي ايه، غطا الحلة كده، عامل كده. اشمعنى لما بيعمل كده بيبقى مرض وبنسميه كويلونيكيا وبنقول سبونينج اوف ذا نيل بليت؟ لان الطبيعي النيل ماتريكس اللي ربنا خلقه طبيعي هيطلع الديفرنشيشن في الاتجاهات دي، شايف زي ما احنا راسمينها في السكتش. فبالتالي لازم تلاقي النيل كده ايه، عامل كونفكستي. خلاص. وطبعا ده الجزء الدورسال وده البروبر وده الفنترال. علشان كده النيل بليت بيبقى لامينيتد، وعشان كده احيانا في بعض الامراض بتظهر اللامينيشن بتاعه، يعني تحس انه رقات فوق بعضه. تمام، لو بقى رقات فوق بعضه دي تبقى مشكله برضه، صح كده؟ طب رقات فوق بعضه ازاي؟ حاكم هو الماتريكس شويه متقسم، وكل مجموعه من الماتريكس بتبني جزء من النيل بليت زي ما حضرتك شايف كده. لحد هنا الكلام واضح يا جماعه ولا انا يعني الامور صعبه؟ طيب، هنفترض ان ده اللي هو النيل، وانا واخد كورونال سيكشن فيه كده او فيرتيكال سيكشن. هبدا اشوف النيل بليد بالشكل ده بالاتش اند اي، وده الهايبونيكيوم، وقلنا ان هو كابيثيليوم بيبقى شبه الثيك سكين بتاع البلب. وبعدين ده النيل بيد بالشكل بتاعه، وده النيل ماتريكس الانترميديت بارت اهو، وده الدورسال بارت، وده طبعا الكيوتيكل، وده البروكسيمال نيل فولد. الفاسكوليتشر في النيل دايما تاخد اللونجيتيودينال ديزاين، والكابيلاريز بتبقى بهذا الشكل. علشان كده لو حصل هيموريدج فيها بيبقى اسمه سبلنتر هيموريدج، بيبقى طولي وتحت النيل بليت بشكل طولي. والنيل اميون سيستم دي انا اتكلمت فيها وقلنا الفولنرابيلتي للمكان ده للفنجاي. طبعا ده النيل بليت كومبوننت جنرالي كده بيبقى فيها كيراتين، وبعدين بتبقى في ستراكشرال بروتين ريتش ان سلفر، وبيبقى فيه شويه زنك على كالسيوم على كوليسترول على دراجز كمان. وده مهم في الطب الشرعي، ساعات بيحللوا النيل بليت من الارزينيك اكسبوجر ومن الهيفي ميتال اكسبوجر، ويعرفوا ان المريض ده كان بيتناول ايه في الايام الاخيره من حياته والكلام ده. باي ذا واي، النيل بيستمر في الجروث بعد الوفاه لبضعه ساعات واحيانا بضعه ايام، وده يبين لك خلايا النيل دي قد ايه، النيل ماتريكس دي قد ايه نشيطه وبتنمو. الكلام ده مهم، طب شرعي يعني. في حاجه اسمها النيل بايو ماركرز، ودي ما تهمناش قوي از كلينيشنز، بس تبقى فاهم ان ممكن نقدر نعرف من خلالها منسوبات الحاجات دي. الصوره اللي فاتت حاضر، اللي هي دي ممكن تاخدوها سكرين شوت وتبقى تقروها على مهلكم يعني. تمام كده. ودي النيل اللي قبلها يا منصور، عايزين ننجز يا منصور. دي نيل اميون سيستم. ارجع تاني يا منصور، خد سكرين شوت كده بسرعه. دي لا، ده منصور بيقول اللي قبلها ارجع قوي يعني. انا رجعت لك اهو بما فيه الكفايه، فايه الحق خد سكرين شوتس منه. النيل جروث طبعا بيختلف على حسب احنا في فينجر نيل ولا تو نيل. والنيل جروث دي كمعلومه برضو بنقول العلم اللي هو ايه مهم، مش هنقول علم لا ينفع، دي ما بحبهاش، بس يعني لازم كل علمك ده تطبقه على مريضك. هو انا اهميه ان انا اعرف الجروس ريت ايه؟ واحد يقول لي انت هتقرفني ليه؟ ولما اجي اسالك الفينجر نيل بينمو بمعدل
3 ملم لكل شهر. ده يفيدك في ايه؟ اولا يفيدك طب شرعي، ساعات بيحددوا الوفاه كانت من امتى وحاجات كده، بس مش دي القضيه. القضيه انت راجل كلينيشنز وهتعالج المريض ده، فبالتالي لما تدي دواء يأثر على النيل ماتريكس ده، انت محتاج تيرن اوفر للخلايا اللي انا بشاور عليها دي لحد ما تطول وتديفرنشيت وتعمل نيل بليت وتقصها حضرتك بالمقص او بالقصافه بعد كده. يعني محتاج اللي هو الترانزيت تايم ده تبقى عارفه عشان تدي تكفر المده دي كلها بالعلاج، بالذات لما تعالج الفطريات، لان اغلب علاجات الفطريات مش بتبقى كومبليت فانجيسايدال، بيبقى ليها فانجستاتيك بروبورشن، وبتعتمد انت على التيرن اوفر بتاع الانفكتد سيلز، بتستنى الخليه الانفكتد هنا انها تبقى في الاخر خالص وتتقص وتقع. انت متخيل بالهاي فيال ستراكشرز اللي فيه. وبالتالي الفينجر نيل جروث 3 ملم في النيل، في الفينجر نيل، وبيبقى 1 ملم في التو نيلز. عشان كده احنا ممكن نقعد نعالج بالانتي فانجل سنه او سنه ونص، لو جه اونيكومايكوزس في التوز تبقى مش سعداء في الحقيقه خالص. طيب وفي النيل لا، بيبقى اقل كتير، ممكن 6 شهور. طب اضرب كده 3 مللي في 6 شهور يعني 18 مللي او ما يقارب ل 2 سم. خد كده خط من اللونيولا للفري اند بتاع النيل، الفري اند بالظبط، مش لو انت مطول يعني هتلاقيهم تقريبا 2 سم، صح كده؟ وبناء عليه انت عندك عوامل تقلل معدلات النمو دي وعوامل تزودها، وبرضه لازم تبقى عارفها عشان انت كلينيشنز وبتكتب ادويه، وفي ادويه بتاثر على ده. الجدول ده مهم جدا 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 جدا، فبالتالي انت خده سكرين شوت الاول واحتفظ بيه. الجدول ده حلو قوي، كنت لقيته في تكست بوك محترم كده وجبته. طبعا الحاجات اللي بتقلل الريت اوف جروس، الالدرلي كل ما تكبر كل ما تقص ضوافرك كل فتره طويله، التايمنج بتاع الداي في الوينتر غير السمر، اللوكيشن التوز والثام والليتل فينجر في الايدين بينمو بمعدل اقل من الميدل فينجرز الثلاثه. لو عندك فيفر، بور نيوتريشن، دينرفيشن، اموبلايزيشن، انفكشن، كل ده اونيكومايكوزس اكيد. والادويه دي يا معلم الازاثيوبرين، الميزوتريكسات، والاسيتريتين، والايزوتريتينوين كمان، كل ده بيقللوا اللي هو الجروث ريت. اللي بيعملوا اكسلريشن هو الاترا كونازول، متخيل؟ فبالتالي احنا بنحبه قوي ده بالذات في علاج الاونيكومايكوزس في النيل، لانه التيرن اوفر بيشجع التيرن اوفر بسرعه بتاع النيل. ده خلاف انه وايدر سبيكترم از فانجي ايه ستاتيك، هو مش فانجي سايدل الاتراكونازول اللي لم تخن الذاكره. الفانجي سايدل هو التربينافين، لكن ده فانجي ستاتيك. طيب تمام. حد بيقول لي في بولونيا، صح، تمام كده. انا هدخل في بارت 2 اللي هو الايمجنج، وممكن نقف عند الايمجنج النهارده ناخدها ونخلصها. الايمجنج هو عباره عن ايه؟ شوف الراجل ده كان بيقول لك ايه: A microscope enhances the power of a human being's spirit and not only the efficiency of his eyes. والله صحيح، يعني الكلام انا بلاقي كلام بيحدث في قلبي وقعا فبحاول اجيبه له. من امتع لحظات حياتي لما اقعد على الميكروسكوب. احيانا لما بيبقى مزاجي مش رايق اقعد على الميكروسكوب اشوف اي حاجه، اشوف سلايد باثولوجي، اجيب سلايد احط عليه نقطه ميه واشوفها، اشوف المايكرو اورجانيزم وهي بتتحرك كده في نقطه الميه اللي احنا بنشربها على فكره. ما حدش هيشرب ميه بعد كده. اعمل كوي اتش اتفرج عليه. انت بتشوف عوالم تانية، عامل زي الناس تمام اللي بتبص على الاجرام السماويه ومحبين الفلك. تلاقي الناس دي تجيب التلسكوب ويقعد طول الليل يبص في التلسكوب ويشوف النجمه دي ويشوف الشهاب ده هو بيتحرك ويشوف مش عارف ايه. هو فعلا بتلاقي حياه، انت بتشوف عوالم تانية
واجرام وحاجات ودنيا تانية. الدنيا يعني مش حكر على البني ادمين في الحقيقه. اكيد الدنيا مش حكر على البني ادمين، فانت بتشوف الدنيا بتبقى عامله ازاي وبتتعمق في ده. يمكن اللي متابعني على الفيسبوك هيلاقيني حطيت بوست النهارده، يعني ودايما بتذكر الآية اللي هي بسم الله الرحمن الرحيم: وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم. هي يعني بكتيريا دي والفطريات دي ودايما أفتكر كلام أستاذنا الدكتور حامد بيه عبده أستاذ الفطريات عندنا في الحسين، يقول لك إيه؟ يقول لك الميكولوجي ده أصعب من الباثولوجي كمان. أقول له ليه يا أستاذنا؟ يقول لي إحنا أو الهيومانيتي عزلت أكتر من 5 مليون، وقال لي رقم يخض، 5 مليون سبيشيز من الفنجاي. أنت متخيل يا مؤمن اللي إحنا بنحفظ كام سترين كده بالعافية، ونقعد نقول ترايكوفايتون روبرام ولا ترايكوفايتون فايوليشيوم ونقعد نحفظهم وننساهم؟ في 5 مليون عيلة من الفطريات او اكتر من 5 مليون، وكل فطر بيبقى له شكل معين وليها كونيديا معينه وليها مايكروسبورز وماكروسبورز، وفي البليت ليها شكل معين للمزرعه عوالم تاني. سبحان الله. فالايمجنج بقى هنا مش على قد الدرموسكوب بس، انت مطلوب منك اولا تصور النيل كويس، علشان لو عايز تبعت او توثق الحاله او تبعتها لحد اكبر منك فهتصورها. السؤال هتصورها ازاي؟ الفوتوغرافي في النيل في تريك هقولها لك. الدرموسكوب، وطبعا درموسكوب من هنا لتاني يوم الصبح. الاكس راي بنحتاجه لان احنا قلنا جلد على العظم، في عظم هنا، وفي ممكن بيناين تيومرز وفي سيستس وفي اكزو ستوزس وحاجات ممكن تحتاج تعمل لها اكس راي تحددها. كمان الام ار اي احيانا نحتاجه. فبالتالي كل ده تبقى بس اويرنت بيه. الكابيلروسكوبي ما هو الا مايكروسكوب وبيسلط ضوء بشكل بارد بيسموه كولد لايت علشان ما يعملش لا فازو دايلاتيشن ولا فازو كونستريكشن، ونشوف بيه البلاد فيزلز اللي احنا لسه متكلمين عنها من شويه. الالترا ساوند سونار واستخداماته في الجلد بدات تظهر وبقوه، بالذات في الحاجات البحثيه كمان. طيب نبتدي بالفوتوغرافي. لو انت عندك كاميرا زي دي، يعني انا عندي في عيادتي زي دي، وفي ناس غاويه بتجيب الكاميرا تصور بيها حالاتها في الجلديه. طيب لما تستخدمها لازم تبقى عارف، وممكن تاخد المعلومات دي من كتيب الكاميرا. افتح وذاكره على فكره، هتلاقي كتيب الكاميرا بيديك شويه معلومات فيزيكس مبسطه، وبيتكلم عن حاجه اسمها الابرتشر اللي هي فتحه العدسه ومدى وسعها، هل هي بتبقى واسعه ولا ضيقه ولا تضيق قوي، زي حدقه العين بتاعتك، زي البيوبل. سبحان الله. ما هي عدسه العين دي، عدسه العين ايه، انا قصدي نموذج العين، هو يعني صناعيا الكاميرا بيحاولوا تبقى حاجه شبهها كده. ففي فتحه للعدسه بتاعت الكاميرا، ومدى اتساعها وانغلاقها بيحدد انت هتصور من على بعد ولا من على قرب، نايت سين ولا داي سين ولا ايه. كمان الشاتر سبيد، سرعه الشاتر اللي هو الباب اللي بيغلق ده عشان ياخد اللقطه، سرعه قفله وفتحه. التحكم في الحاجتين دول هو اللي بيحدد المودز بتاعه التصوير بتاعه الايه، الكاميرا. علشان كده كل الكاميرات بقت اوتوميتد دلوقتي. انت ولا كان زمان الكلام ده بيتعمل مانيوال، وتلاقي الراجل الفوتوغرافر يقعد يعدل في فتحة الحدقة وسرعة القفل عشان ياخد اللقطة مظبوط ويبقى اسمه بروفيشنال فوتوغرافر. لكن معظم الكاميرات بقت اوتوماتيك، انت مجرد تظبط الزاوية او البروجرام على الماكرو. ماكرو يعني انا اصور حاجة قريبة اللي هي الماكرو مود، وساعات بتفك الدماغ بتاعت العدسه دي وتحط لينس تانية اسمها ماكرو لينس، ده للي غاوي يعني. والماكرو لينس دايما بتبقى يعني الكاميرات البروفيشنال دي بتنزل ستاندرد 18 على ما اذكر، 18 ل 55 ملم، البعد البؤري بتاعها من 18 ل 55 ملم.
العدسه الماكرو دايما بتبقى ارقام قليله، بيبقى 2 و3 و4 ملم، بحيث تصور من عن قرب جدا. تمام. وفي بقى الجماعه بتوع التصوير اللي هو ناشونال جيوغرافيك والحاجات دي، يصور لك البعوضه والدبانه والكلام ده. الباك جراوند بتاعتك في تصوير النيل يبقى احنا هنستخدم الماكرو مود. لو عندك عدسه ماكرو لينس ده حاجه يعني، ده انت معدي كده. الباك جراوند بتاعتك، الحيطه بتاعتك دي لازم يبقى لونها يا اخضر يا بلاك، احسن يعني تجيبها احسن. وحاجه بقى مهمه، ان تعمل الديستنس ما بين الايد او النيلز والحيطه تقريبا متر ونص او مترين. انت فاهم؟ يعني ما تخليش العيان يحط ايده على الحيطه وتصور، المود ده كده غلط. شايف الصوره هتطلع ازاي؟ الكاميرا هتفهم ان الحيطه دي هو التارجت بتاعك، وهتأوتو فوكس عليها، فبالتالي معالم النيل هتضيع. لكن انت اما تعمل التكنيك ده، انت بتأوتو فوكس على النيل بليت نفسه، والباك جراوند مش مهم، بيبقى بليرد، وهذا هو المطلوب. مفهومه دي؟ مفهومه قوي يعني، فلازم تطبقوها، بالذات الناس اللي شغاله في مستشفيات تعليميه او نواب صغيرين في مستشفيات جامعه. اما ينطلب منك تصور نيلز، تصورها بالوضعيه دي. الدرموسكوب. طب انا يعني شرحت مقدمه انترودكشن للدرموسكوبي، هتلاقوها على قناه اليوتيوب. رجاء بعد المحاضره دي خش اسمعها، هي مش طويله. فكره الدرموسكوب كتول هي مش عدسه بتنور. هو في فرق بينها وبين الماجنيفاينج لينس اكيد. العدسه اللي بتنور هي الماجنيفاينج لينس، لكن الدرموسكوبي هو قدرته على انشاء ضوء موحد الاتجاه، اللي هو اسمه البولارايزد لايت. يقوم البولارايزد لايت لما يقابل سطح، يعني الضوء طالع من المصدر بتاعه ينزل على المفتاح ده، يرد العين حضرتك. لو رد بشكل قوي بيعمل لك حاجه اسمها السيرفيس جلير، او انك ما تشوفش غير ما هو خارجي، لونه حجمه شكله، لكن مش هتقدر تشوف اللي جوه المفتاح ده. لازم الضوء ده يخترق سطح المفتاح ويدخل لما جواه او لما دونه، ويحصل له عملية ارتداد، ويرجع لعينك تاني تقوم تشوف. وده السبب اللي بيخليك ما تشوفش قعر البحر وانت فيه، او قعر حتى البلاط بتاع حمام السباحة بشكل واضح. دايما تشوفه كده ايه، جليري وما هواش ايه، بليري وجليري، ما انتش شايفه. لازم توطي بزاوية معينة، ويكون الشمس موجودة في توقيت النهار بزاوية معينة، علشان الضوء يخترق تحت المية شوية، تقوم تشوف الايه. وطبعا المية ما يبقاش فيها تيربيولنس، علشان ما تصدش الأشعة وتيجي على عينك تزغل العين، تقوم تشوف ايه اللي هو المية، ما تشوفش قعرها. فالدرموسكوب بيتخطى بك هذه الحواجز، فتشوف ما دون الجلد. بس دي باختصار يعني. عشان كده لما جيت اعمل المحاضرة دي جبت الرسمة دي، وإذ تخيلت ان الدرموسكوب هياخدك لعوالم تانية شوية شبه الميكروسكوب، او حلقة وصل ما بين اللي بتشوفه تحت الميكروسكوب في الباثولوجي، وما بين اللي بتشوفه بعينك از اكلينيكال. هو حلقة الوصل بينهم هو الدرموسكوبي. طيب يبقى قلنا هو عدسة ليها سبيشال لايتنينج سيستم اللي بتسبريس الريفلكتنس. يعني الفكرة كلها ان انا هعمل نظام اضاءة يخترق السطح وما ينعكس من على السطح يزغلل عيني او يخليني ما اشوفش. فبالتالي احنا بنعتمد بشكل قوي قوي على البولارايزد لايت. وهنا السؤال، يعني ايه بولارايزد لايت؟ في ناس كتير يقول لك يعني ايه بولارايزد لايت يا دكتور احمد؟ يعني ضوء او موجات ضوئيه او فوتونات بتاعه الضوء موحده الاتجاه، موحده الاتجاه فقط، يعني ماشيه في سكه واحده. حاكم الضوء لو جاي من هنا لهنا ممكن يمشي كده، يعني الويفز بتاعته طالعه نازله فوق لتحت، وممكن تبقى الويفز طالعه داخله بس ماشيه برضه في هذا الاتجاه، وممكن تبقى ماشيه بالورب وبرضه في هذا الاتجاه. فاهم؟ فبالتالي حته البولارايزد لايت ان انا الاقي الضوء كله في اطوال موجيه واحده وفي اتجاه واحد. طب انا هعمله ازاي؟ هل في مصباح يطلع بولارايزد لايت ومصباح يطلع لي نون بولارايزد؟ لا، هو الفكره في وجود فلترز، فلاتر. انا مصدر الضوء هنا وبحط فلتر قدام،
يقوم ما بعد الفلتر ده يسمح بمرور الضوء اللي في اتجاه واحد. علشان كده لو انا هستخدم النون بولارايزد لايت اللي موجود جوه الدرموسكوب لازم استخدمه بزاويه، علشان احاول اوقع الضوء بزاويه والريفلكتنس ما يبقاش بزاويه 90 يرد في عيني قوي، جزء منه يرد بره. واحط انترفيس ميديم، يعني احط ميديم ما بين الهواء وما بين التيشو، ميديم، علشان يقلل الريفلكتنس بتاع الايه، الضوء. عشان كده لما بستخدم النون بولارايزد لايت لازم احط جل او اويل او حتى كحول او اسيتون، علشان ايه؟ يقلل الريفلكتنس بتاع الدراي سكين بتاعك ده. مفهومه؟ وبناء عليه البولارايزد لايت هيخليني اشوف عميقا، ولو جيت حطيت جل واستخدمت بولارايزد لايت ده هيخليني اشوف عميقا عميقا، يعني مش عميقا بس، ده اتنين عميقا ورا بعض معايا. وبناء عليه دايما تسمع المصطلحات دي في استخدام الدرموسكوب في النيل، لان انا عندي استراكشر هنا سطحي قوي جدا اسمه النيل بليت بيعيق الرؤيه. ان انا بستخدم الدرموسكوب دراي وويت، وتبقى فاهم يعني ايه دراي يعني بدون جل، وويت يعني بجل. وبعدين تكمل الجمله، هو بولارايزد ولا نون بولارايزد؟ لو نون بولارايزد وجل ده الطبيعي. طيب لو بولارايزد وجل ده انت قاصد تشوف بشكل يعني اعمق جدا. علشان كده احنا لما نيجي نستخدم بقى الدرموسكوب دي بس ايه، يعني انستراكشنز عاديه، لازم ما تضغطش على النيل، احنا النيل ده فاسكولار تيشو، فما تضغطش عليه يحصل بلانشنج للكالرز. حاول تفحص العيان وهو ايده على مستوى قلبه، وحطه على ديسك كده وتفحص، او على مكتبك على العياده وتفحص، توطي انت براسك وتبص. تنظف النيل بليد بشويه كحول، وتستخدم الدراي والويت اكزامينيشن، هتشوف صور مختلفه ومتباينه. طب اشوف ايه واعمل ايه؟ شوف يا سيدي، انت لو الضوء نزل ورد الاسود ده، طبعا انا برضو بعتذر ما لحقتش اصلح الباوربوينت، الكتابات خطأ شويه، فركز معايا والنبي. الاسود اللي نازل ومرتد كله ده اللي ما لحقش يخرق اي حاجه في التيشوز، فبالتالي مش هتشوف غير السطح الظاهري للنيل بليت، هو ده نون بولارايزد لايت. حلو كده. يجي النور الاحمر ده نزل اخترق السطح شويه بسيطه وبعدين رد على عينك، فخلاك تشوف السطح وما دونه حاجه كده بسيطه، ده نون بولارايزد لايت او ديرموسكوبي ويز انترفيس. بدات احط الجل فبدا النون بولارايزد لايت يخترق بشكل ان انا اشوف. علشان كده اللي يستخدم النون بولارايزد لايت من غير جل يعني ده بيهرج، او هو قاصد انه ماجنيفاينج بس ويتفرج يعني، لكن انت مش هتشوف حاجه عميقه حبه يعني، لازم جل. بعدين الاخضر ده هو بولارايزد لايت عادي جدا، انا هدوس الزرار بتاع الديرمالايت يقوم يقلبه على البولارايزد لايت، هتلاقي الشكل اختلف، الصوره اختلفت. طب لو حطيت جل بقى وشغلت البولارايزد لايت يبقى هو الازرق ده، علشان كده ده اعمق واحد في الرؤيه. الكلام ده مفهوم؟ ان شاء الله يبقى مفهوم. بص كده، يعني شوف الصوره دي، التعرجات السطحيه دي، انا كده مستخدم نون بولارايزد لايت، فعلشان كده انا شايف السطح كويس. لكن انت هنا التعرجات السطحيه مش باينه، وحضرتك شايف تقريبا النيل بيد، يعني النيل بليت از ترانسبيرنت ميديم خلاتك تشوف النيل بيد بالكلر بتاعه اللي هو ده فيفيد بينكش كده على وايتش وخلاص شكرا. لكن ده نون بولارايزد، ما وراكش النيل بيد، وراك سطح النيل بليت. دي صورة أنا واخدها في عيادتي، شايف تفاصيل السطح والتعرجات والتكسير اللي في النيل ده باين جدا، يبقى ده نون بولارايزد لايت اهو، دراي. وده دراي بولارايزد لايت. يعني لما دوست بس الزرار بتاع الدرموسكوب شايف التعرجات السطحية قلت جدا، ولون الاندرلاينج او النيل بيد بدأ يبان اللي هو البينكيش وايت. برضو ده تاني، ده نيل عفوا نون بولارايزد لايت ودراي، وده بولارايزد لايت، وده نون بولارايزد زي ده بس بدأ يحط الجل فبدأ يشوف أوضح شوية، وده البولارايزد والجل بدأ يشوف أعمق شوية. نفس الكلام.
وطبعا انت لما تيجي تفحص النيل بليت او عفوا النيل، تبص من الديستال بارت والبروكسيمال بارت عشان تشوف الايه البنون. يا منصور البولارايزد مش المفتاح البرتقاني، لا، انت لما بتدوس اصلا الديرمالايت، المفروض الاصدارات الديرمالايت 4 الاصدارات الاولى منه اول ما تدوس يشغل بولارايزد، تدوس دوسه ثانيه يشغل نون بولارايزد. الاصدارات الحديثه قوي اللي هو الباتشه بتاعت السنه دي والسنه اللي فاتت لا العكس، اول ما تدوس نون بولارايزد تدوس ثاني يبقى بولارايزد. انت معايا؟ لكن الاورنج ده اوبشن كده، الاورنج لايت يعني حاجه مش اساسيه. وده النيل فولد اهو بتشوفه، وبتشوف واضح جدا الكابيلاريز اللي هي لو بقت دايليتد وتورتشوس تديك اهميه في امراض الكونكتيف تيشو ديسيزز. مظبوط. نقطه وتب مهم في استخدام الدرموسكوبي للنيل، لما تيجي تبص على النيل تبص عليه من فوق من الديستال بارت، وتبص من فوق اللونيولا، وتعمل الضافر كده وتحط الدرموسكوب عليه علشان تشوف ما دون الهايبونيكيوم والنيل بليت من تحت الفري ايدج بتاعه، بالذات في حالات الميلانونيكيا، تشوف اللون ده في النيل بليت نفسه ولا في النيل بيد او في التيشوز اللي تحت. ده الكابيلوروسكوبي، هو عباره عن ميكروسكوب وبيستخدم الكولد لايت علشان تشوف بشكل اوضح الديتيلز بتاعت الفاسكولاريتي يعني بري انجوال فاسكوليتشر، وبالتالي بتبقى دايليتد ودروب اوت والحتت دي. وممكن يبقى فيه فايبروزس لو مثلا في لايكن بلانس وبعدين تريجيوم ما تلاقيش بلاد فيزلز هنا وتلاقي فايبروزت، وده نورمال. وساعات تبقى انجورجد في حالات الرينو والكونكتيف تيشو واللوبس والسيستميك سكليروزس والامراض دي. الالترا ساوند بدا استخدامه كتير برضه في النيلز في الفتره اللي فاتت، يساعد لو في تيومرز وسسبكتنج تيومرز او اي في مالفورميشن، ينفع يعني 2 دي و 3 دي وال 4 دي عفوا والدوبلكس. انا هقف عند هذا الحد من المحاضره، ويبقى احنا اكتفينا بشرح الاناتومي والفسيولوجي والايماجينج والدرموسكوبي، وقلنا لك ازاي تستخدم يعني ايه النيل الاول والاناتومي بتاعه ازاي، وبعدين ليه ربنا سبحانه وتعالى خلق، لازم تفهم النورمال الاول، وبعدين التصوير وازاي التصوير، وبعدين الدرموسكوبي وازاي تستخدم الدرموسكوبي وهتشوف ايه، ويعني ايه بولارايزد ويعني ايه نون بولارايزد. وعلشان تعم الفائده شويه ارجع اسمع محاضره الانترودكشن انا رافعها على اليوتيوب من زمان بتاعه الدرموسكوب، يعني ايه درموسكوب. بس وانا هقف عند هذا الحد، ونكمل المره الجايه ان شاء الله، وان احيانا الله نكمل بقى ايه النيل، وبعدين الباثولوجي نكمله زي ما اتفقنا. حد عنده اي سؤال فيما سبق؟ اتمنى ان حضراتكم تكونوا استفدتوا معانا في الساعه العلميه ديت. اشكركم شكرا جزيلا على حسن الاستماع. خليكم معانا على جروب التليجرام لو في اي حالات، اي ديسكشن على كيسز. بعتذر برضو عن التأخير في الرد عليه شوية نظرا للانضغاط العام، وأشوفكم على خير. كل سنة وانتم طيبين. والناس اللي هتحضر معانا الكورس الخميس والجمعة الجايين في معهد التدريب ما تنسوش الميعاد بتاعنا خميس وجمعة من الساعة 9 صباحا لتقريبا 9 مساء. أشوفكم على خير والسلام عليكم ورحمة الله.